والكل قنرز عادي او غاد عاد والله غير نربيكوا واحد واحد سنين وانتوا بتذلوا فينا سنين. اجى اليوم اللي نرجع نربيكوا فيه. انا عارف خسرنا من مانشستر سيتي بس يعني مانشستر سيتي مش مقياس يعني. صحيح انه ارسنال نادي اسطوري ولكن يعني عشان لا بعده بتعافى فخلينا عقدنا يعني على الاندية اللي قدنا تشيلسي مانشستر يونايتد مين ضل كمان توتنهام. بس مانشستر سيتي يعني مانشستر سيتي كثير قوي كثير قوي يعني صعب خسرنا منه اثنين عادي. احنا راح نفوز كل مباريات الدوري ونخسر مبارتين اللي هي مبارتين مع مانشستر سيتي بس راح اللي كان يخسرنا راح الحمد لله خلصنا منه بعد قديش سنة والله من كفر ما هو لزق انا نسيت كم سنة نسيت 20-15 يخرب بيته في مدرب بظل بنادي زي هيك. المهم احنا رجعنا ذاكرين ايام زمانات لما اخذنا الدوري الذهبي راح نرجع ناخذ الدوري الذهبي قد سنة 5 سنين لقدام. اجا امري وانا واثق كل الثقة في امري صحيح خسر قدام السيتي بس انا واثق فيه. هاتولنا تشيلسي هاتولنا امسكوهم امسكوهم. لا لا هو عادي قول واحد ما بأثر والله قول واحد ما بأثر. ايوه يك يا بيي يا بيي بس يلا مش مشكلة هذا اول تهديد يلا اوبا من ينج اسلخ اشمط بدنا نفجرهم اليوم سنين وانتو تفوزوا علينا هسه فش نو انت سووا مراته كمان اللي يسجل بعرفش شوط هذا يا ربي ايش فيه يا ربي فينجر مشان الله اقل ما فيها ما كناش نخسر من تشيلسي ايام فينجر مشان الله ارجع ابوس رجلك يا فينجر انك ترجع مشان الله والله ما احنا متعودين غير عليك اقسم بالله شو نخسر من تشيلسي راح المدرب هذاك اجي اسخن منه ايش فيه عادي جول واحد شو بدنا في الجول واحد بدنا نفوز والله الجول حلو يعني بدك الصراحه ثلاث دقايق رجعنا في النتيجة ولك احنا ملوك الرومنتادا ولك احنا الارسنال شايف مدربنا الجديد شو سوى رجعين احنا يا اوغاد رجعين ولكو احلى رومنتادا لسه شو هو انا عارف هذا المدرب لانه اكل رومنتادا من برشلونة فيعني شافها كثير حلوة فقال لك ايش بصير عمل رومنتادات مع ارسنال وبصير ايش هم بكيفوا عليها يلا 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 مشان الله يا الله يا زلمه اسم والله بنقدر نفوز والله العظيم يا زلمه تشيلسي مش هالفريق الغانم والله بنقدر نفوز يا ربي ايش بصير فينا قاعد دقيقه 80 حطوا فينا الجول طب انا ايش اسوي انا والله بحب الارسنال بس اللي بصير فينا قاعد اقسم بالله انه ذل ما تعودتش اخسر غير من فينجر مشان الله ارجع مشان الله والله العظيم احنا بحاجتك بالخسارة قبل الفوز يا فينجر اخ